دار عليك ظريفة، ماشي بحال امك، امك عيشورية. يا وليدي، واش حنا جينا نخطبوا امها ولا جينا نقضيو شغلنا ونمشيو مع الطريق؟ ياك ما غتسكنيش معاها؟ غتكون مع راجلي. غتسكن مع راجلها، وراه غتسكني مع راجلك، مالك مع من غتسكني؟ مع من انا؟ ولا غتكون مع الجيران، ماشي مع امي، مع راجلي مع الجيران، فهمتي؟ ما فهمت والو. مع راجلي مع امي، ماشي مع امي، مع راجلي مع الجيران. غتسكن مع راجلها في بيت مع الجيران، واش فهمتي؟ فهمت دابا، فهمت. وراه غنكريو بيت مع الجيران ولكن غير مؤقته. قال لي راجلي غناخذ الكريدي من الخدمة وغنشريو الدار. لا لا لا، كمل بخير. قولي لي شحال كتوزني؟ 58، شغلك؟ 58، 58 كلك على الصباط. وراجلك؟ راجلي 120 كيلو. 120 كيلو؟ الله يهديك يا منانة. اجلس بلا ما تطرطق. 120 كيلو، عرفتي شحال ثقيلة هي ولا؟ ما عمرني باقا نجيبك معايا. صافي، هادي ساكت.